مرحبا صبايا، كيفكن؟ مين جرب التيمو؟ حدا يحكي لنا عن تجربته بالتيمو. أنا جربت البلاستيكات اللي قلت لكم، الشغلات السخيفة. المرة الثانية هلأ وصيت لهم للبنات على تياب. بصراحة القماشة حلوة والقصة مرتبة والقياس مزبوط تمام طلع عليهن. يعني في شي قطن حلو، قطنيته كتير حلوة، في شغلات قطنيتها ما كتير حلوة. في هلا هذا بس هيك عم نفتح الغراض، عم بورجيكم اياهن تشوفوا الكمية اللي جبتها. جبت لهم كنزات، جبت جاكيت، جبت بيجامات، جبت بنطلونات، مقلمات، هي قنينة المي بنتي حبتها كمان. جبنا هيك كم شغلة للسيارة. جبت هاي على أساس إنه مشان الحمام بقى، ما بعرف لسه ما جربتها، بس أجربها بحكي لكم عليها. إيه، وهدول هيك شغلات للسيارة، تفاهات للسيارة. إيه، بس بصراحة هلأ هدول في كم شغلة مثل هذا البنطلون الأصفر طلع قدامكم، قطنيته شغلة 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 شغلة. هدول مقالم للبنات، هلأ بتشوفون، رح نفتحهم تشوفون. كتير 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 حلوين وظراف، ومعهم هدول هيك ميداليات. هذا قال بقولوا له squishy، وطبعا بنتي هون صارت تبكي لأنه كانت ميداليتها فلتانة، فسوينا لها إياها مشان تسكت. هون ما بتعرف تفتح القنينة. الألوان بتجنن، الخامة كتير حلوة. إيه، واحكوا لنا انتو، بعتوا لنا ايش اخدتوا من التيمو، ايش عملتوا مع التيمو، سويتوا مع التيمو. هذا الفستان طلع كتير حلو على اللبس. رح نعمل لكم كمان فيديوهات تشوفون على اللبس، مشان اللي بيحب انه يجرب ويشتري ويجيب، ف يعني بيستاهل بصراحة التجربة. فالحمد لله أنا كنت مجربة أول دفعة، هي أول دفعة، وأنا عملت دفعة تانية بس كان قلبي بكفي، فما حبيت إني أتورط كتير كتير كتير، بس لأ بيستاهل. مثل ما بتعرفوا أنا هون بألمانيا، فما في كتير يعني هون ألوان زاهية وموديلات كتير يعني حلوة بالشتاء للولاد، خصوصي للبنات. يعني ما بعرف هن ليش ضد الألوان الزاهية بالشتاء، كله فضي كحلي فضي كحلي. يعني إذا بلاقي بلوزة حمرا بكون شي كتير كتير غريب، أو أصفر أو هيك. هذا الفستان كمان طلع كتير كتير حلو بشكل. وهي بيجامة، وشفتوا بنطلونات البيجامات كمان. هذا البنطلون، هذا الأصفر بجنن، بعقد بعقد يا بنات، يعني كتير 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 بنصحكم فيه للي عندها بنوتات. وهاي البيجامة كمان كتير قطنيتها حلوة، قطنيتها روعة، يعني بتستاهل سعرها فيها. وهنن على فكرة يعني الأسعار هدول يعني 11 12 يورو، 11 12 يورو يعني. وطبعا بما انه كمية، وهي بنطلون كمان تاني لحاله، وبما انه كميات، وهي الطقم كمان كتير حلو. بس طبعا هذا البنطلون ما لازم ينغسل او يفوت غسالة، فما بعرف بدي اشوف هذا بالايام شلون رح ينغسل. بس كمان بلوزته قطنيتها بتجنن، الجينز روعة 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 روعة، كله رح نقيسن وتشوفون على القياس. هذا الجاكيت شوفوا ما أحلى، ومعه أرنوبة جيبة للأرنوب.